الصحفي ما عادش قايم بواجبه زاده. اذا كان صحافة الجودة ولات تعمل حساسيه، صحافة الزباله. كل وسيلة اعلام هي في يد من يمتلك تلك الوسيله، تحب تنضم مرحبا، ما تحب تشد دارك. انت ما نجمش انا نجي يقول لي برا اعمل buzz، انا نعيمه شرميتي ما نعملش ال buzz، شنو نعمل لك ال buzz؟ اللي نجم يقدم معلومات موثوقة كان الصحافي. اليوم الصحفيين في الحبس راهو مش خاطرهم مواطنين عملوا حاجه، لا، خاطرهم صحفيين. انت توا تعمل في ال banalisation. je suis pas d'accord. لانه اليوم المنظومة ما تحبش فما صحفيين في البلاد. انا حسيت روحي اني فاشله. تنجم تدخل تبيع ذمتك، اما باش توصل انك تربح برشا فلوس، هذه في رايي من المستحيلات. راس مال الصحافي هو مصداقيته. فما أزمة ثقة مع المؤسسات الإعلامية. سامحني، انا واحدة من الناس موقفه بودكاست لظروف انتاجيه. فما ازمة مناويل اقتصاديه. الخطوط الواضحة بين اعلام كلاسيكي و digital ما عادش موجوده. مش مكبلين، مش مكبلين. باش يموتوا الزوز، classique و digital.